जिन दोस्तों ने अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुंच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। هذه مقالة ربيع الأول عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد بن هاشم بن عبد مناف واسمه المغيرة ابن قصي بن كلاب واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش وإليه نسبت بطون القرشية وما فوقه كناني ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة إلياس ابن مضر ابن نزار ابن سعد بن عدنان إلى الذبيح سيدنا إسماعيل بن سيدنا إبراهيم عليه السلام. وما افترق الناس فرقتين إلا جعلني الله في خيرهما وأخرجت من بين أبوين لم يصبني شيء من عهر الجاهلية فخرجت من نكاح ولم أخرج من سفاح من لدن آدم حتى انتهيت إلى أبي وأمي وأنا خيركم نفسا وخيركم أبا وفي رواية فأنا خيركم نسبا وخيركم أبا رواه البيهقي في دلال النبوة. ولد صلى الله عليه وسلم بمكة يوم 12 ربيع الأول على أرجح الروايات سنة 53 قبل الهجرة بعد وقعة الفيل ب50 يوما يوم الاثنين عند طلوع الفجر. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ولد النبي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين في أول شهر ربيع الأول وقبض صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين في أول شهر ربيع الأول. أخبار مكة للفاكهي. حكي أن كاهنة بمكة يقال لها فاطمة بنت مر الخثعمية قرأت الكتب فمر بها عبد المطلب ومعه ابنه عبد الله ابن عبد الله يريد أن يزوجه آمنة بنت وهب فرأت نور النبوة في وجه عبد الله فقالت: هل لك أن تخشعني وتأخذ 100 من الإبل؟ فعصمه الله تعالى من إجابتها وقال لها: أما الحرام فالممات دونه والحل لا حل فاستبينه. فكيف بالأمر الذي تبغينه؟ فلما تزوجت به آمنة وحملت منه برسول الله صلى الله عليه وسلم قال لها: هل لك فيما قلت؟ فلم تر ذلك النور في وجهه فقالت له: قد كان ذلك مرة فاليوم لا، فماذا صنعت؟ فقال: زوجني أبي آمنة بنت وهب الزهرية. فقالت: قد أخذت النور الذي كان في وجهك. فأنشأت تقول: الآن قد ضيعت ما كان ظاهرا عليك وفارقت الضياء المبارك، غدوت علي خاليا وبذلته لغيري، هنيئا فالحق بنسائك ولا تحسبن اليوم أمس وليتني رزقت غلاما منك مثل حالك.
وداخلها الأسف على ما فاتها والحسرة على ما تولى عنها، وحسدت آمنة على ما صار لها، فأنشأت تقول: إني رأيت مخيلة نشأت فتلألأت كتلألأ الفجر، ولما بها نور يفضي به فما حولها كإضاء البدر. إعلام النبوة للماوردي أن آمنة بنت وهب أم رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت تحدث أنها أتيت في منامها لما حملت برسول الله صلى الله عليه وسلم، فقيل لها: إنك قد حملت بسيد هذه الأمة، فإذا وقع بالأرض فقولي أعيذه بالواحد من شر كل حاسد، ثم سميه محمدا. فرأت حين حملت به أنه خرج منها نور، فرأت بها قصور بصرى من أرض الشام، فلما وضعته أرسلت إلى جده عبد المطلب أنه قد ولد لك غلام فأته فانظر إليه، فأتاه فنظر إليه وحدثته بما رأت حين حملت به وما قيل لها فيه وما أمرت أن تسميه. عن عثمان بن أبي العاص قال: حدثتني أمي أنها شهدت ولادة آمنة بنت وهب أم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان ذلك ليل ولادته. قالت: فما شيء أنظر إليه من البيت إلا نور، وإني لأنظر إلى النجوم تدنو حتى أني لأقول لتقعن علي. تاريخ الطبري، تاريخ الرسل والملوك، صلة تاريخ الطبري. قالت فاطمة بنت عبد الله وهي والدة عبد الله بن عمرو بن العاص قالت: كنت عند آمنة بنت وهب عندما ولدت بالنبي صلى الله عليه وسلم، ورأيت أن الحرم البيت كله استنارا، ورأت نجوم السماء قربت كادت تتساقط. وروي عن أرباب بن سارية أن والدة الرسول صلى الله عليه وسلم عند ولادته رأت نورا أضاءت لها قصور الشام القيصرية. رضع من أمه رضع الرسول صلى الله عليه وسلم من أمه آمنة بنت وهب بن عبد مناف ابن زهرة ابن كلاب ابن مرة الزهرية، ثم أرضعته ثويبة الأسلمية رضي الله عنها أمة أبي لهب التي أرضعت قبله حمزة ابن عبد المطلب، ثم اعتقها أبو لهب حين بشرته بولادته صلى الله عليه وسلم، ثم استرضع من بني سعد أرضعته حليمة السعدية رضي الله عنها، فمكث عندها عامين، فعادت إلى أمه فشوهد بركات السماء والأرض ومظاهر الأنوارات وعلم أهل الكتاب بعلامات نبوتهم، وأنه هو آخر الأنبياء. وعندما عاد إلى أمه وقد دخل في العام الثالث، فمكث عند أمه عدة أيام، ووقع في مكة وباء فعادته مرة أخرى مع مرضعته ومربيته حليمة السعدية رضي الله تعالى عنها إلى بني سعد، فأقام فيهم صلى الله عليه وسلم 2 يقرعين، وكان قد بدأ يمشي ويتكلم، وكان يرعى الغنم مع أولاد حليمة السعدية رضي الله عنها، وظهرت البركات حتى في غنمها، وكان الجيران يقول لرعاتهم: ارعوا حيث ترعى غنم حليمة السعدية. وذكر الواقدي أن أمه حليمة السعدية بعد أن رجعت به من عند أمه حضرت به سوق ذي المجاز، وبها يومئذ عراف
من هوازن يؤتى إليه بالصبيان ينظر إليهم، فلما نظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى الحمرة في عينيه وإلى خاتم النبوة صاح يا معشر العرب، فاجتمع إليه أهل الموسم فقال اقتلوا هذا الصبي، وانسلت به حليمته، فجعل الناس يقولون أي صبي هو، فيقول هذا الصبي، فلا يرون شيئا قد انطلقت به أمه، فيقال له ما هو، فيقول رأيت غلاما وآلهتكم ولا يغلبن أهل دينكم ولا يكسرن أصنامكم ولا يظهرن أمره عليكم، فطلب بعكاظ فلم يوجد، ورجعت به حليمة إلى منزلها، فكانت بعد هذا لا تعرضه على أحد من الناس، ولقد نزل بهم عراف فأخرج إليه صبيان أهل الحاضر، فأبت حليمة أن تخرجه إليه إلى أن غفلت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخرج من المظلة فرآه العراف فدعاه فأبى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودخل الخيمة فجهد بهم العراف أن يخرج إليه فأبت، فقال هذا نبي وقد عرضه عمه أبو طالب على عائف من لهم، كان إذا قدم من مكة أتاه رجال قريش بغلمانهم ينظر إليهم ويعتاف لهم، فأتاه به أبو طالب وهو غلام مع من يأتيه، قال فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم شغله، فنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم شغله عنه شيء، فقال الغلام علي به، فلما رأى أبو طالب حرصه على غيبه فجعل يقول ويلكم ردوا علي الغلام الذي رأيت آنفا، فوالله لا يكونن له شأن، فانطلق به أبو طالب. وكانت حليمة بعد رجوعها به من مكة لا تدعه يذهب مكانا بعيدا، فغفلت عنه يوما في الظهيرة فخرجت تطلبه حتى تجده مع أخته، فقالت في هذا الحر، فقالت أخته يا أمه ما وجد أخي حرا يا أمه ما وجد أخي حرا، رأيت غمامة تظل عليه إذا وقفت وإذا سارت، حتى انتهى إلى هذا الموضع. تقول أمها أحقا يا بني؟ قالت إي والله. قالت تقول حليمة أعوذ بالله من شر ما يحذر على ابني، وكان غيره يقول رجع إليها وهو ابن 4 سنين. هذا كله عن الباقدي. وفي يوم من الأيام نزل الملك وشق صدره صلى الله عليه وسلم وملأ فيه نور أمام إخوته من الرضاعة، وأتوا إلى حليمة السعدية فأخبروها الخبر، وخشيت أن لا يصيبه شيء، فعادت إلى أمه وعمره صلى الله عليه وسلم 4 سنوات. وكان ابن عباس رضي الله عنهما يقول رجع إلى أمه وهو ابن 5 سنين، فأقام مع أمه في مكة سنة أو أكثر، ثم سافر مع أمه وحاضنته أم أيمن رضي الله عنها واسمها بركة، وكان قد ورثها عليه الصلاة والسلام من أبيه، فلما كبر اعتقها وزوجها مولاه زيد بن حارثة، فسافر مع أمه وحاضنته إلى المدينة المنورة. سافرت به أمه لتزور قبر أبيه وأخواله ولتخرج به من مزاحم مكة ومحاجزها، وهي أحب أرض الله إليها، ولكنه الوفاء ورعاية الوليد الطاهر في جسمه ونفسه وأهله
ولتريه ذوي رحمهم. أقامت آمنة بدار بني النجار ما طابت لها الإقامة، ولم ترد الاستمرار بعيدة عن بني هاشم وعن الجد الطيب عبد المطلب كافله، فكان لا بد من العودة، ومكث معها شهرا. فلما بلغ في العام السابع من عمره كان عائدا مع أمه من المدينة إلى مكة، فوصلوا أبواء. توفيت أمه الحبيبة السيدة آمنة، فعاد مع حاضنته أم أيمن رضي الله عنها حزينا سائلا دموعه، وكان جده عبد المطلب في انتظاره، وكان جده عبد المطلب يرى فيه أعلى صورة للغلمان، فالتفت فيه محبتان من عبد المطلب، أحدهما محبة أبيه الذي اعتذره الموت وعوده أخضر، ومحبة الغلام الطاهر في ذاته، فكان يدنيه إليه إذا كان اليتيم بطبيعته يوجد انفرادا نفسيا واعتزالا، فإن الجد العظيم خشي أن يكون لذلك أثره في قلب هذا الغلام الحبيب، فكان يبالغ في تقريبه منه حتى يأنس به دائما. جاء في السيرة لابن إسحاق كان يوضع لعبد المطلب فراش في ظل الكعبة، وكان بنوه يجلسون حول فراش ذلك حتى يخرج إليه، لا يجلس عليه أحد من بنيه إجلالا له. وكان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يأتي وهو غلام جبر حتى يجلس عليه، ويأخذه أعمامه ليأخروا عنه، فيقول عبد المطلب إذا رأى ذلك منهم دعوا ابني فوالله إن له لشأنا، ثم يجلسه معه على فراشه ويمسح ظهره بيده ويسره ما يراه يصنع. حياة عبد المطلب بالعطف الأبوي، فيسره ما يراه يصنع. حباه عبد المطلب بالعطف الأبوي، فكان ينسبه إليه مباشرة فيقول ابن عبد الله، ولكن يقول ابني ليأنس به ويونسه ويمنع عنه الإحساس بغربته بين الأولاد، ولكي لا يحس بأنه دونهم وبفضله عليهم في المجلس، وليمنع قهر اليتيم، فألقى الله سبحانه محبة منه عليه. إن أخشى ما يخشاه القوامون على اليتامى أن يحسوا بانفراد فلا يألف النام، فكان عبد المطلب الحكيم العطوف الكريم يبث روح الائتلاف في هذا اليتيم، فكأن فطرة عبد المطلب السليمة وفراسته كانا يلهمانه أنه سيكون له شان، وبدت إرهاصات ذلك في منامه الذي ارتاه، ثم أن أحواله التي شاهدها، ثم في الأخبار التي جاءت عنه وهو في البادية عند حليمة، وكفله جده عبد المطلب 2 سنين إلى أن مات، وكان عمره صلى الله عليه وسلم 8 سنوات وشهرين. فكفله عمه شقيق أبيه أبو طالب ليث القبيلة الهاشمية، فأحسن كفالته وحبه حبا شديدا، حتى كان لا ينام إلا إلى جانبه، ولا يخرج إلا معه حرصا على حياته صلى الله عليه وسلم. وكان صلى الله عليه وسلم عند عمه مثالا للقناعة والبعد عن اللهو واللعب،
بعيدا عن عادات الجاهلية، فكان إذا حضر وقت الأكل جار الأولاد يخطبون وهو قانع بما رزقه الله. وجاء في طبقات ابن سعد أن أم أيمن حاضنته كانت تقول: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم شكى صغيرا ولا كبيرا، جوعا ولا عطشا، كان يغدو ويشرب من ماء زمزم، فأعرض عليه الغداء فيقول: لا أريد، أنا شبعان. زوجة أبو طالب عم النبي صلى الله عليه وسلم وأم الخليفة الراشد علي بن أبي طالب رضي الله عنه هي فاطمة بنت أسد ابن هشام بن عبد المناف القرشية الهاشمية. فاحتضن هذا البيت النبي صلى الله عليه وسلم، واحتضنته امرأة عظيمة وهي فاطمة بنت أسد، فاعتبرته أحد أبنائها بل وأكثر. وفي بعض الروايات أنها كانت تحب النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من أبنائها تصورا. فعندما توفي عبد المطلب جاء أبو طالب لفاطمة فقال لها: اعلمي أن هذا ابن أخي وهو أعز عندي في نفسي ومالي، وإياك أن تعرض عليه أحد فيما يريد. فتبسمت من قوله وقالت له: توصيني في ولدي محمد وإنه أحب إلي من نفسي وأولادي. ففرح أبو طالب بذلك. وبعدها اعتنت فاطمة بالنبي صلى الله عليه وسلم عناية فائقة وأولته رعايتها وحبها، وكانت تؤثر على أولادها في المطعم والملبس، ولأنها كانت تقدر أنه يتيم فكانت تعطيه أشياء واهتماما حتى أكثر من أبنائها رضي الله عنهم. فإذا احتاج النبي صلى الله عليه وسلم أمرا كانت تلبيه مباشرة. ونعم الأم كانت أيضا تغسله بالماء وتدهن شعره وترجله وتطيبه. كان النبي صلى الله عليه وسلم يحبها ولا يناديها إلا بأمي، لأنه لم يلاقي اهتماما كهذا إلا من أمه فاطمة بنت أسد. ومن شدة حبها بالنبي صلى الله عليه وسلم حتى عندما تزوج السيدة خديجة دفعت إليه بفلذة كبدها ابن علي بن أبي طالب ليكون في ولايته صلى الله عليه وسلم بعد زواجه من أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها. فكيف رد لها النبي صلى الله عليه وسلم جزءا من أفضالها؟ تشير بعض الكتب الإسلامية أن النبي صلى الله عليه وسلم سمى بنته فاطمة على اسم هذه المرأة العظيمة التي كان يناديها بأمي، وهي فاطمة بنت أسد. فسمى بنته سيدة نساء الجنة فاطمة رضي الله عنها على اسمها من شدة حبها لها من شدة حبه لها. وفي مرة من المرات أهدي للنبي صلى الله عليه وسلم حلة من استبرق بمعنى ثوب من الحرير، فقال عليه الصلاة والسلام: اجعلها خمرا بين الفواطم، فشقها 4 خمارا لفاطمة الزهراء وفاطمة بنت أسد وفاطمة بنت حمزة عبد المطلب، والرابعة قيل أنها فاطمة بنت شيبة بن عبد الشمس زوج عقيل بن أبي طالب. أسلمت فاطمة بنت أسد بعد وفاة زوجها أبي طالب، ثم هاجرت مع ابنها إلى المدينة، وكانت امرأة صالحة وذات صلاح ودين، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يزورها وينام في بيتها بعض الأحيان. وفي السنة 5 من الهجرة توفيت فاطمة بنت أسد رضي الله عنها، فحزن النبي صلى الله عليه وسلم حزنا شديدا
وروى ابن عباس رضي الله عنهما أنه لما ماتت فاطمة أم علي بن أبي طالب رضي الله عنها خلع رسول الله صلى الله عليه وسلم قميصه وألبس إياه فاضطجع معها في قبرها. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال لما ماتت فاطمة بنت أسد بن هاشم أم علي رضي الله عنها دخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس عند رأسها وقال رحمك الله يا أمي كنت أمي بعد أمي تجوعين وتشبينني وتعرين وتكسينني وتمنعين نفسك طيبا وتطعمينني وتردينني بذلك وتريدين بذلك وجه الله والدار الآخرة. عن أبي الطفيل وذكر بناء الكعبة في الجاهلية. قال فهدمتها قريش وجعلوا يبنونها بحجارة من الوادي تحملها قريش على رقابها فرفعوها في السماء 20 ذراعا. وبينما النبي صلى الله عليه وسلم يحمل حجارة من الجهاد وعليه نمرة فضاقت عليه النمرة فذهب يضع النمرة على عاتقه فترى عورته من صغر النمرة فنودي يا محمد خمر عورتك فلم يرى عريانا بعد ذلك. مسند بن أحمد. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال لما بنيت الكعبة ذهب النبي صلى الله عليه وسلم وعباس ينقلان الحجارة فقال عباس للنبي صلى الله عليه وسلم اجعل إزارك على رقبتك يقيك من الحجارة فخر إلى الأرض وطمحت عينه إلى السماء ثم أفاق فقال إزاري فشد عليه إزاره. صحيح البخاري. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 18 والنبي صلى الله عليه وسلم ابن 20 سنة وهم يريدون الشام في تجارة حتى إذا نزلوا منزلا فيه سدرة قعد رسول الله صلى الله عليه وسلم في ظلها ومضى إلى راهب يقال له بحيرة يسأل عن شيء فقالوا له من الرجل الذي في ظل السدرة فقال له ذاك محمد بن عبد الله فقال هذا والله نبي ما استظل تحتها بعد عيسى إلا محمد عليهم السلام. فوقع من ذلك في قلب أبي بكر اليقين والتصديق فلما نبئ النبي صلى الله عليه وسلم اتبعه. رواه أبو موسى الأشعري نحوه. وعن أبي بكر بن أبي موسى عن أبي موسى قال خرج أبو طالب ومعه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأشياخ من قريش في تجارة إلى الشام. وذكر قصة الراهب حيرة معرفة الصحابة لأبي نعيم. عن أبان بن تغلب قال حدثني جلهمة بن عرفطة قال إني لبالقاع في نمرة إذ أقبلت عير من أعلى نجد فلما حادت الكعبة إذا غلام قد رمى بنفسه من عجر بعير فجاء حتى تعلق بأستار الكعبة ثم نادى يا رب المنية أجرني. فإذا شيخ جندعي غشمه ممدود وقد جاء فانتزع يده من أسجاف الكعبة فقام إليه شيخ وسيم قسيم عليه بهاء الملك ووقار الحكماء فقال ما شأنك يا غلام؟ فأنا من آل الله فأجير من استجار به. قال إن أبي مات وأنا صغير وإن هذا استعبدني وقد كنت أسمع أن لله بيتا يمنع من الظلم فلما رأيته استجرت به. فقال له القرشي قد أجرتك يا غلام. قال وحبس الله يد الجندعي إلى عنقه. قال جلهمة بن عرفطة فحدثت بهذا الحديث عمرو بن خارجة فكان في قعد ذي الحي
فقال إن لهذا الشيخ ابنا يعني أبا طالب. قال فأويت رحلي نحو التهامة أقسع بها الحدود وأعلق لها الكداء حتى انتهينا إلى المسجد الحرام، فإذا قريش حزين قد ارتفعت لهم ضوضاء يستسقون، فقائل منهم يقول اعمدوا إلى اللات والعزى، وقائل منهم يقول اعمدوا إلى المناة الثالثة الأخرى. فقال شيخ وسيم قسيم حسن الوجه جيد الرأي عنا توفقون وبكم باقية إبراهيم صلى الله عليه وسلم وسلالة إسماعيل عليه السلام، فقولوا له فإنك عنيت أبا طالب. قال إيه، فقاموا بأجمعهم وقمت معهم فدققنا عليه بابه، فخرج إلينا رجل حسن الوجه مصفرة عليه زار قد اتشح به، فثاروا إليه فقالوا يا أبا طالب أقحط الوادي وأجدب العباد فهلم فاستسقي. فقال رويتكم زوال الشمس وهبوب الريح. فلما زاغت الشمس أو كادت خرج أبو طالب ومعه غلام فكأنه شمس الدجى تجلت عنه سحابة تجلت عنه سحابة قتماء وحوله أغلمة، فأخذ هو أبي طالب فألصق ظهره بالكعبة ولاذ بأصبعه الغلام وبصصت الأغلمة حوله ما بالسماء قزعة، فأقبل السحاب من ها هنا وها هنا واغدودق وانفجر له الوادي وأخضب النادي والبادي وأخصب النادي والبادي. وفي ذلك يقول أبو طالب وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ربيع اليتامى عصمة للأرامل يطيف به الهلال من آل هاشم وهم عنده من نعمة وفضائل وميزان عدل لا يحبس شعيرة وميزان صدق وزنه غير عائل. المجالسة وجواهر العلم. فلما بلغ 25 سنة سافر إلى بصرى في تجارة لخديجة ومعه غلامها ميسرة يخدمه عليه الصلاة والسلام. نزل تحت الشجرة لدى صومعة نسطورا راهبا النصرانية، فعرف الراهب إذا مال إليه ظل الشجرة قال ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا نبي. ثم قال لميسرة أفي عينين حمرة اشتهارا للعلامة؟ فأجاب بنعم. فقال لميسرة لا تفارقه لأنه نبي. ثم عاد إلى مكة فرأت خديجة مقبلا وهي بين نسبة في عرفية وملكان على رأسه الشريف قد أظلوه في حر الشمس، وأخبرها ميسرة بأنه رأى ذلك في السفر كله وبما قاله الراهب، وضاعف الله تلك التجارة ربحا ونموا. فخطبته صلى الله عليه وسلم لنفسها الزكية، فأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أمامه، فرغبوا فيها لفضل ودين وجمال ومال وحسب ونسب. وكان كثير من القوم يهواها ولكن ترفضه. وخطب أبو طالب وأثنى عليه بما عليه بعد أن حمد الله بمحامده، أي بعد قراءة الخطبة المسنونة، وزوج منه أبوها وقيل عمها وقيل أخوها الأكبر والله أعلم. وكل أولاد النبي صلى الله عليه وسلم منها كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بها شاهد ودليل. وأما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العارفين تسيل.
هذا مقالي فيك يا أشرف الورى مدحي فيك يا رسول الله قليل. هذا رسول الله هذا المصطفى هذا لرب العالمين رسول. يا سيد الكونين يا علم الهدى يا هذا المتم في جمالك نزيل. صلى عليك الله يا علم الهدى وما لاح ببدر في السماء دليل. هذا رسول الله نبراس الهدى هذا لكل العالمين رسول. وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. صلى الله عليه वसल्लम. आखिर जिन दोस्तों ने अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुंच सके।